وبعد كده خرج الافراد الامن الاداري دي انحالوا عليهم بالضرب بطريقه غير عاديه لحد ما حاول بعضهم الفرار وهربوا بعيد عنهم، ودخلت سيارات الاسعاف وكده سيطرت على الموقف يعني بس. طيب احنا بنشكرك جزيلا استاذ هاني محمد الصحفي باليوم السابع، شكرا لك. الحقيقه خبرنا التالي يتعلق بجامعه الازهر. المستشار القانوني لجامعه الازهر نملك تسجيلات تثبت تحريض 8 من اعضاء هيئه التدريس لطلاب الازهر على العنف. الحقيقه اكد الدكتور مصطفى العرجاوي المستشار القانوني لجامعه الازهر ان اساتذه الازهر 8 المحولين للتحقيق اليوم الاثنين خاضوا بالامس خاضوا في امور سياسيه لا علاقه لها بالعمل الجامعي وتنطوي تحت اطار التحريض الواضح على العنف والشلل. والحقيقه اضاف انه تم تسجيل كلامهم صوت وصوره اثناء تحريضهم للطلاب على ممارسه الشغب، واشار الى ان الاساتذه حرضوا الطلاب على العنف مستخدمين عبارات مثل اثبتوا على مواقفكم ودافعوا عن دينكم وكونوا رجالا. وأشار إلى أن إدارة الجامعة لم تسمح على الإطلاق لأي شخص أي مكان خاصة أساتذة الجامعة أن يكونوا من أدوات التحريض على العنف داخل الحرم الجامعي. على أي حال دعونا نقترب أكثر من هذه التصريحات، وبينضم لنا دكتور مصطفى العرجاوي المستشار القانوني لجامعة الأزهر. سيادة الدكتور مساء الخير. تسجيلات، والحقيقه كان في ايضا على الهواء مباشره على القناه الرسميه لجماعه الاخوان المسلمين وهي قناه الجزيره مباشر مصر صور حيه لاساتذه من جامعه الازهر، الحقيقه رجال وسيدات. نعم. وهم يقفون ويتقدمون الطلاب في مظاهرات داخل الحرم الجامعي. ما هو أصل الموضوع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أصل الموضوع حضرتك إن مجموعة من الطلاب أعلنت عن ندوة أو مؤتمر في داخل الجامعة دون إذن الجامعة، وإحنا مانعين هذا الكلام إلا بإذن مسبق. ومجموعات من كليات مختلفة، ففوجئنا من خلال متابعة الأمن الإداري إن عدد من الأساتذة ليسوا 8 بل 10 أساتذة من كليات مختلفة حضرتك جالسين مع الطلاب. والمفروض ان بدلا ما يجلسوا مع الطلاب للتهدئة او للتوجيه او للارشاد او لتوجيههم توجيه يساعد على الاستقرار في داخل الجامعة ويبين مزايا الدراسة في جامعة الازهر بغض النظر عن المذهبية خارج جامعة الازهر، بدأت المسألة فيها كثير من التحريض لدرجة ان احدهم حمله الطلاب على الاكتاف وصاروا به يهتف في وسطهم بصورة غير طبيعية. والامر الغريب والشاذ في هذا الامر ان الجامعة ابوابها مفتوحة للجميع وليس عندها اي مشكلة في التفاهم لحل اي مشكلة تتعلق بالطلاب. فكان هذا التصرف تصرف شاذ للغاية، ولو ترك هؤلاء الاساتذة سيقتدي بهم ربما غيرهم تقليدا او محاكاة او متابعة. فلذلك اتخذت جامعة الازهر اجراء سريعا باحالتهم جميعا للتحقيق، وحقق مع بعضهم وجاري التحقيق مع البعض الاخر، وفي نهاية المطاف لا يصح الا الصحيح، فمن يستحق منهم العقوبة ستكون عقوبته رادعة وقد تصل الى الى حد الفصل النهائي من الجامعة. طيب. لماذا؟ لان الجامعة جامعة اللائحة عند حضرتك وقبلة الاسلام والمسلمين، ولا تنسى ان فيها اكثر من 120 جنسية. طيب بالاضافة الى مدينة البعوث طبعا. نعم. بالاضافة الى مدينة البعوث طبعا. سيد الفاضل بقول لحضرتك جامعة الازهر ايوه انا بقول لحضرتك بالاضافة الى نعم، وفيها بقول لحضرتك 120 جنسية. تخيل يوميا لما تجد الملحق الثقافي او السفراء يسألون ويستفسرون، وهذا الغثاء هذا العدد اللي انت شايفه حضرتك امامك الان كلها قليلة بالنسبة لعدد طلاب جامعة الازهر. يا ساتر طلاب جامعة الازهر في القاهرة وفي الاقاليم 450,000. طيب. في القاهرة 200,000. ممكن اعرف من حضرتك اللائحة التي تنظم اللائحة ده بالنسبة للقانون مش اللائحة، قانون
القانون 103 لسنة 1961 اللي هو بينظم العمل في جامعة الازهر و250 اللي هي الصيغة التنفيذية الخاصة به، اللائحة التنفيذية. انا بتكلم عن اللائحة انا بتكلم عن اللائحة التكميلية لهذا القانون لانه قانون خاص بجامعة الازهر. نعم، جامعة الازهر، والازهر لا يتشابه ربما مع القانون الذي يحكم المجلس الاعلى للجامعات. يعني احنا عندنا ما هو اشد، لان الامور تتعلق بالعقيدة حضرتك. طب قول لي اللائحة بتقول يا دكتور، اللائحة عالمية، اللائحة الشريعة محلية. طب عاوز اعرف من حضرتك اللائحة ماذا تقول في هذا اللي حضرتك سميته الانحراف او الشذوذ؟ بمجرد ما يثبت عليه هذا الامر حضرتك ابتداء يوقف عن العمل لمدة 3 أشهر على الاقل لحين انتهاء التحقيقات، ثم يحول الى مجلس تأديب، ومجلس التأديب يملك حضرتك من بداية اللوم الى ان يصل الى الفصل مع الحرمان من المعاش او الفصل مع ابقاء المعاش. طيب. والفصل النهائي اخر سؤال، انها محكمة تأديبية حضرتك مشكلة من نائب رئيس الجامعة واستاذ قانون ونائب من مجلس الدولة، يعني هي محكمة تأديبية حضرتك. طيب ممكن اسأل حضرتك سؤال اخير؟ اتفضل يا فندم. هل ما حدث من الاساتذة توصيفه القانوني تحريض؟ لا، ده تحريض واضح وصريح. كويس، تحريض يعني مسجل صوتا وصورة. كويس. نعم. سؤالي لحضرتك، لماذا لم تتخذ جامعة الازهر موقفا الى جانب المجلس التأديبي بما ان هناك جريمة يعاقب عليها القانون الجنائي طبقا لتوصيف حضرتك انه تحريض؟ الجامعة لماذا لا نستطيع ان نحقق ولا ان نتخذ اي اجراء، ولا من باب الحفاظ على اعضاء التدريس، لكن مش من حق حضرتك تبلغ اذا الجنائي ياخد بره، انما عندنا بناخذ الاجراء الاداري. يا معالي الدكتور، سيادتك عارف ان القانون يلزم اي مواطن حال وقوع جريمة يلزمه بالابلاغ، صح؟ الى التحقيق. نعم. سؤالي لحضرتك، سيادتك تعلم ان القانون العادي يلزم المواطن في حال علمه بجريمة ما ان يبلغ عن هذه الجريمة، صح ولا غلط؟ ما ابلغت هل ابلغت صوت وصورة، وبمجرد ما ابلغت وحصرت الاسماء، لان احنا ما كناش نعرف الاسماء. حضرتك ما ابلغتش النيابة العامة ليه يا دكتور؟ لا، ما هي اللي ابلغ النيابة العامة وابلغ الجهات الخارجية الامن بتاع الجامعة حضرتك. تمام، يعني حصل الاجراء. لا حصل، لكن لا نكتفي بهذا. تمام. لان لابد ان تتخذ الجامعة، لان هذا الامر وقع في داخل الجامعة. تمام. العقوبة الجنائية لا تنفي العقوبة الادارية. مفهوم، بس ايضا في حالة عدم الابلاغ فهذه يعني تهمة. لا يا سيد الفاضل، ابلغ رسميا والجامعة اخذت الاجراء، ورئيس الجامعة حولهم جميعا للتحقيق، واذا انتهى الامر الى الادانة فانهم يحولوا الى مجلس تأديب، والعقوبات زي ما قلت لحضرتك، فالمسألة حاسمة تماما حتى لا تتكرر هذه الصورة السيئة. شكرا لحضرتك معالي الدكتور مصطفى العرجاوي المستشار القانوني لجامعة الازهر، شكرا ليك جزيل الشكر. طيب، النهارده الالاف من ابناء مدينه المنصوره شيعوا جنازه سائق التاكسي محمد جمال الدين بدير في جنازه شعبيه مهيبه، يعني اللي قام بذبحه عدد من اعضاء جماعه الاخوان المسلمين خلال مسيره لهم مساء امس الاول. وقد اتهم والد جمال الدين بدير الاجهزه الامنيه بقسم شرطه الثاني المنصوره بالتخاذل، مشيرا الى ان المسافه ما بين مكان الوقعه والقسم لا تتجاوز 70 متر. ومعنا للتعليق على هذا الخبر اللواء سامي الميهي مدير امن الدقهليه. اهلا بحضرتك سياده اللواء. يعني بدايه، كيف سارت الجنازه اليوم وسط مشاركه الالاف من ابناء المنصوره؟ الجنازه سعادتك خرجت من جامع النصر. نعم. كانت يعني فيها اعداد غفيره طبعا، لان الواقعه واقعه بشعه، واتحولت الجنازه لهتافات ضد الاخوان ونددوا بيهم يعني والسياسه بتاعتهم. طيب، سبب اتهام والد السائق للاجهزه الامنيه باسم شرطه الثاني المنصوره بالتخاذل، ايه سبب هذه الاتهامات؟ لا انا هقول لسعادتك، انا سمعتها برضه في اخر التعليق. الكلام ده طبعا ما حصلش يا فندم خالص. هم طلعوا من جامع الشناوي. نعم. مسافه بالظبط ما فيش 10 متر بالظبط. خدت بالك سعادتك؟ وتصادف مرور التاكسي. اول ما خرجوا من الجامع احنا حرجنا القوات على طول جهاتهم. السائق التاكسي المرحوم محمد اداهم كلاكسات علشان عاوز يعدي، فللاسف الشديد
ولعوا له في التاكس وضربوه بالاسلحه الناريه لما نزل من التاكسي بتاعه. طيب سياده اللواء كان في برضه اضراب من عدد من دي واحده بعدين ساعتك بقى. ده اولا نعم. الحادثه ديت من ساعه خروجها لوقوع الحادثه ما استغرقتش 10 متر. شوف 10 متر في الطريق قد ايه بالظبط. ودي طبعا النيابه عينت وبتاع عشان البعض اللي يقول ان الامن تقاعد او بتاع. لا الاسم انا هقول لسعادتك هكمل سعادتك وتكلمني. الاسم اللي سعادتك بتقول فيه احنا عندنا قوات انتشار كمان غير قوات الامن المركزي اللي منتشر في مدينه المنصوره لان المدينه كبيره. الاسم طلع منه قوات الانتشار بظباطهم وتمكنهم مع مساعده الاهالي من ضبط 9 من المتهمين. سياده اللواء بالتاكيد حضرتك تقدر شعور والد يعني الشهيد محمد جمال الدين. طبعا ويا رب ما يعني كفايه ندم ويا رب ما يحط حد في هذا الموقع. طبعا ممكن اطلب من سعادتك طلب انساني ارجوك. ربما يكون عنده شيء من يعني سوء الفهم في توجيه اللوم للأجهزة الأمنية بالتخاذل. هو بيقيس المسافة بالأمتار فبيقول الواقعة حصلت على بعد 70 متر والظروف اللي هو فيها النفسية ظروف صعبة. ممكن أطلب من حضرتك بس طلب إنساني لحضرتك تستدعيه لمكتبك وتشرح له الوضع على الأقل نبرد ناره بس. أنا كنت يا فندم النهارده بعزيه أنا والسيد المحافظ وهو فعلا يعني قدر الموقف وشكر في الأمن واحنا موجودين هناك وقال الشرطه والجيش واحنا كمان معاكم ضد الارهاب. وهو الراجل طبعا انا ما بلومش عليه طبعا لان طبعا في ناس بيقول اللي ماسك النار طبعا مش فعلا هو طبعا يعني فلازم طبعا هو الراجل ساعتها كان يقول اللي قدر يقوله لكن طبعا الوقت المعين اللي انا بقول لساعتها ما يستغرقش دقيقه وفي نفس الوقت كانت وسط عربيه المطافي واحنا المطفيين طب سياده اللواء انتوا القيتوا القبض على عدد من المنتمين لجماعه الاخوان واللي يشتبه في تورطهم في القيام بهذه الجريمه البشعه، هل وصلتوا لاي ملابسات؟ ايه الاسباب اللي ادت الى ان هم يعتدوا على السائق بهذه الوحشيه؟ لا بدون اسباب سعادتك بدون اسباب. دي كل العمليه ان السائق طبعا ضرب السلكسات بتاع العربيه بقى تعرضوا له فبدأوا حدفوه بالمليتوف وولعوا له العربيه. الراجل نزل من العربيه عشان ما يولعش اتعدوا عليه بالاسلحه البيضاء. ولكن لم يقم السائق يعني بدهس اي من المتظاهرين ولو حتى خارج عن الاراده يعني لا طبعا لا ولا دهس ولا سيده ولا راجل ولا حصلت خالص في اي مسيره عندنا في المنصوره ولا اصابه اول مسيره ولا اصابه لاعضاء الاخوان اللي كانوا في الشارع. انا سعادتك بقول لك ولا مسيره حصلت. سبب سؤالنا لحضرتك ان مواقع الكترونيه بالتاكيد تابعه للاخوان المسلمين طبعا بتقول ان السائق دهس عدد من عدد من المتظاهرات تحديدا سيدات فكان ده رد فعل يعني. فكويس ان حضرتك قلت لنا الحقيقه عشان الراي العام يعرف. كذب لو في اي حد يجي يقابلنا ويجيب الاسماء اللي انجهز. نعم وضحت الفكره. طبعا سامي النيهي مدير امن الدقهليه شكرا جزيلا لك يا فندم. يعني سنكتفي بهذا القدر من الأخبار المنوعة وهنبدأ حوارنا الأول في حلقة النهاردة بعد متابعة هذا التقرير مباشرة. في انتظار حضرتك. في إطار خططها لتأمين الاستفتاء أعلنت وزارة الداخلية حالة الاستنفار القصوى لتأمين هذه الخطوة والتي تعد أول طريق التحول الديمقراطي واتخاذ خطوات نحو تنفيذ خارطة المستقبل التي جاءت بإرادة الشعب المصري في ثورة 30 من يونيو. كما تضمنت أيضا الدراسات الأمنية لوزارة الداخلية خطة تأمين الاحتفالات الدينية والأعياد القومية التي سوف تشهدها البلاد خلال الفترة القادمة ولحين موعد الاستفتاء. وكشف مصدر أمني رفيع المستوى بوزارة الداخلية أنه تم إعلان حالة الاستنفار الأمني داخل كل قطاعات الوزارة حيث تقرر إلغاء الأجازات والراحات للضباط والأفراد والمجندين ابتداء من 20 من ديسمبر الجاري خاصة مع اقتراب أعياد الإخوة المسيحيين من جانب وفي إطار تأمين الاستفتاء على الدستور من جانب آخر.
وأكدت المصادر الأمنية أنه تقرر الاعتماد على نحو 200,000 عنصر من رجال الشرطة لتأمين لجان ومقار الاستفتاء على مستوى الجمهورية، يشملون ضباطا وأفرادا وجنودا من إدارات البحث الجنائي والنجدة والمرور والحماية المدنية، وذلك بالإضافة إلى 150 تشكيلا من الأمن المركزي و100 تشكيل احتياطي و200 مجموعة قتالية مدعمة ببعض التقنيات الحديثة التي وردت إلى قطاع الأمن المركزي مؤخرا. كما سيتم نشر قوات بكافة لجان ومقار الاستفتاء من الخارج بالإضافة